السلام عليكم لي فان تاع لاباج لما ديجيتال. اليوم درنا لكم موعد لو 5 لا 5 ايديسيون تاع لما ديجيتال اللي هو التام تاعها راح يكون كومون كري فوتر سيت ويب. هاد لو تام راح كيما يقولوا يانيميه الاخ مازد وليد. توجور معكم فوالا نخلي له لا بارول ليه باش يبدا لكم يعني في هذا لو تام كيفاش جاي. السلام عليكم ومرحبا بكم. دونك نبداو بسم الله. كما قال الفارس السوجي تاع اليوم دونك كومون كري فوت سيت ويب. كما قلنا لا دانيير فوا دونك اليوم نشوفوا لا بارتي تيوريك تاع تاع كومون كري فوت سيت ويب، وان شاء الله حنبروغرامي لكم ورك شوب ونشوفوا لا ميزون براتيك تاع كاع واش نشوفوا اليوم تيوريكمون. دونك نبداو avec une petite introduction. Donc je pense que على بالكم كامل واش معناتها quelle est la définition d'un site web. Donc un site web c'est un ensemble de pages reliées par des hyperliens. Ou je pense que vous avez constaté ثاني باللي le site web est un outil indispensable dans la stratégie marketing des entreprises actuellement. Donc في les temps modernes de cas, on peut pas imaginer une entreprise sans avoir une entreprise sans site web. Donc le site web كما قلنا déjà في la vidéo اللي ما شفتوهاش عاودوا شوفوها les qualités d'un bon site web. Donc ولا كيما siège le site web ولا كيما siège. ما تقدرش t'imaginer une entreprise sans siège. Donc ما تقدرش t'imaginer une entreprise بلا un site web. Voilà. وثاني c'est un outil puissant في الترافاي كولابوراتيف. Donc الناس اللي يدير دي ريشيرش ولا اللي عندهم دي طرافو ولا يحطوهم. Donc c'est un outil de communication vraiment puissant ou à l'échelle mondiale bien sûr. Donc نجوزو la deuxième partie هما les outils de création d'un site web. Donc راح نروحو كريشاندو نروحو بالعقل برك نبداو بجوجل سايتس. Donc جوجل عندهم un service وين يمدلكم la possibilité de créer un site web. Donc تقدروا تكريو un site web و l'hébergement est géré عند جوجل. Voilà. Donc راكو تشوفوا الانترفاس هنايا. Donc راكو تشوفوا باللي كاين تقدر تنسيريو دي تكست ديروا لا ميزون فورم. ثاني عاد تقدر تاجوتيو دي باج و دي ليان بيان سور. وعندكم دي تام ا دروات tout en haut à droite des thèmes تخيروا des thèmes pour personnaliser السيت ويب تاعكم. ثاني عندكم دي لايوت. عندكم دونك دي لايوت لو كان ديبلاسي شويه من لابيل هذه. دونك عندكم دي لايوت هنايا وين تقدروا تخيروا لا ميزون فورم تاع السيت ويب تاعكم. فوالا. دونك هاد اللوتي هذايا بزاف الناس ما يعرفوش. دونك فوالا جوجل سايت. وليد نسقسيك برك هاد اللوتي هذايا كيفاش يقدروا باش ياكسيديو ليه. دونك جوجل سايت يطابيو جوجل سايت يطيحوا فوالا يطيحوا في اللين تاع كرياسيون سيت ويب تاع جوجل. دونك ويقدروا ولو ليان راح يكون بيان سور في اليو ار ال تاع السيت تاعهم راح يكون في كيقول ان سو دومين تاع جوجل سي صح. بيان سور يكون ان سو دومين تاع جوجل. دونك هما يديفينيو اليو ار ال تاعهم وراح يكون ان سو دومين كما قلت عند جوجل. دونك هنا في ليكزامبل هنا راكم تشوفوا دونك درت فوالا واحد زعما سي ليكزامبل تاع لما ديجيتال ودرت تحت لي سيكسيون كدا. دونك هذوك لي سيكسيون يديفينيو لافيشاج تاعهم ادروات في لابارتي هذيك ميزون باج. فوالا. كاين ثاني ويكس. جو بونس كو بزاف يعرفوا wix.com. Donc wix.com propose à peu près les mêmes outils que Google. بالعكس il est plus approfondi عليه. وتقدروا تكريو دي ليان. عندكم لا جيستيون تاع لوبلود دونك transfert de fichiers وكامل. ou la même chose عنده plus de paramètres عندكم plus de liberté ويجيري même responsive design. donc نتوما تخيروا le comportement تاع السيت ويب تاعكم في لي périphériques موبيل و voilà grosso modo. donc il est plus avancé. je pense que c'est un système similaire le Google Sites بصح il est plus avancé عليه. voilà. donc ومن بعد parmi les outils ثاني on peut citer ثاني les CMS. donc je pense que بالك سمعتوا هذا l'acronyme قبل. donc CMS c'est le diminutif تاع Content Management System. donc les systèmes de gestion de contenu. donc les plus connus étant WordPress ou Joomla ou Drupal. كما راكم تشوفوا هنا في لافيش هنا WordPress est utilisé par 140 millions à
à travers le monde. Bon, on a donné les téléchargements, les downloads. Donc, balak, il est utilisé, mais c'est des statistiques qui m'ont approximatives. C'est un framework gratuit. Donc, le nombre de thèmes les faits, donc c'est plus de 4000 thèmes. Ou les modules les faits, plus de 45 000 modules. Donc, les entreprises les plus connues qui utilisent WordPress, عندنا bon Sony, عندنا la CNN و Fetch ولا Fitch ما نعرفهاش. عندنا جملة ثانية عندنا اللي téléchargé 63 millions de fois. C'est un CMS gratuit. Dans les CMS هادو كاع اللي رانا نهضروا عليهم كاع ils sont gratuits. Donc عنده plus de 1000 templates, عنده plus de 7000 modules. و les entreprises اللي يوتيليزيوها بزاف. دونك عندنا هارفارد، عندنا لينكس، وعندنا ما يشبه لي منها مليح ليسونسيال. عندنا ثاني دروبال اللي téléchargé 15 millions de fois. Il a été téléchargé 15 millions de fois. عنده plus de 2000 templates, عنده plus de 34 000 modules, où il était utilisé par la Maison Blanche, White House, ou le Warner Bros, le studio هذاك اللي معروف تاع السينما كان. دونك وفي CMS دونك هنا لازم نكسبليكي لكم CMS. le CMS راح يكون divisé en deux parties. دونك عندكم la partie template اللي راح تجيري l'affichage تاع le site web تاعكم. Donc un template, c'est un composant, c'est un module qui t'installe sur le site web تاعكم واللي راح يجيري l'affichage تاع le contenu في site web تاعكم. Voilà, donc le template responsable تاع l'affichage في site web تاعكم. Ou les modules, c'est des fonctionnalités, c'est toujours un composant qui t'installe sur le site web, ou c'est des fonctionnalités qui vont se greffer à le site web هذاك باش يزيدوا des fonctionnalités en plus. C'est pour améliorer, ajouter des fonctionnalités au site web. Donc, c'est un point très important à comprendre, surtout pour les débutants. Donc, le CMS fait la partie template. Donc, c'est un composant responsable de l'affichage. Ou les modules, c'est des fonctionnalités qui s'ajoutent en plus. Ok, nous allons dans un niveau au-dessus. Donc, on a les frameworks. Les frameworks, les affront l'anglais, donc ils vont faire la traduction. C'est le cadre de travail. C'est des programmes créés par des développeurs qui servent à créer des sites web. Donc, les CMS qui m'ont qu'il y a des modules et tout, donc les fonctionnalités sont prédéfinies. Donc, tu ne développer ou là, tu vas créer un tas avec les fonctionnalités. Tandis que les frameworks, il y a des helpers et tout, donc il y a des petits fragments de code qui mais ça n'a pas des fonctionnalités finies. اسمح لي واحد راح ديفلوبي اكثر من سي ام اس. سي نورمال راح تجيري لا ديفلوبمون دو ا زد وراك راح تيتيليزي لي كومبوزون تسمى لي بوت كود هذوك اللي كاينين يسموهم دي هيلبر ولا دي ليبراري ولا ايسونسيال شاك فريم ورك وشمل لا فيلوزوفي اللي عنده. دونك هنا كيما هنا رانا نشوفوا لارافيل ايطون لو فريم ورك بون لي ستاتستيك تاع 2018. لارافيل ايطون لو فريم ورك لو بلوز يوتيليزي في الموند. موراه يجي سيمفوني، موراه يجي كودينايتر، موراه كيك بي اش بي، ابري كاين لي تو تسمى لا دوزيام فيرسيون و اكسيتيرا. Donc, هادو étant les frameworks les plus utilisés actuellement. Donc, رانا شفنا كاع les outils اللي كاين pour la création de site web. Donc, لحقنا la partie comparatif, donc un tableau comparatif des différents outils. Donc, pour résumer, donc Google Sites va s'adresser beaucoup plus les étudiants ou les travaux collaboratifs. Parce que maintenant, j'ai un nom de domaine personnalisé, malgré que Zadoha a mais là, vous avez déjà un hébergement chez un fournisseur d'hébergement. Et comme donc pour les étudiants, pour quelque chose de corporate, qui est d'entreprise. كاين ثاني donc wix.com اللي راح يكون destiné beaucoup plus les entreprises à petit budget. Donc راكو شفتوا il est plus riche على Google Sites. وكما شفنا فارس دونك عنده بلوس دو فونكسيوناليتي وعندكم ميم لا جيستيون ميم لا ديوري راح تكون
شغل رابيد تيليزي دروبال ولا لي سي ام اس اخرين. نو هنا في كيفاش راني ندير كيفاش راني ندير سي راني نبدا من البلو سامبل لو كومبليكي. دونك راني نبدا جوجل سايت ثم طلعنا ان كرون اون دونك كاين wix.com كيما فهمتكم. دونك il est plus riche على جوجل سايت اي تو مي il est un peu plus compliqué. تسمى الناس اللي ماشي الاز مع لوتي انفورماتيك راح يلقاو كيلكو ديفيكولتي في لا كرياسيون تاع سيت ويب هذاك. ومن بعد نزيدو نطلعو ان كرون او دسو. دونك عندنا لي سي ام اس يكون جينيرالمون ديستيني. عندنا بروبليم مع لا كاميرا. ديزولي بور بروبليم تكنيك هذا. نعتذروا على الخطا التقني هذا تاعنا. دونك وين كنا؟ دونك كنا جوجل سايت باش نريزومي رابيدمون باسكو صارت لا كوبور. دونك جوجل سايت ديستيني للترافاي كولابوراتيف لي ستوديون اي تو. و ويكس دونك سي ان كرون او دسو دونك يكون ديستيني لي زونتربريز افيك ان بيتي بودجي. On fait plus de fonctionnalités, on fait même la gestion. Plus développé là. Bien sûr, qu'il y a plus de paramètres et tout. Voilà. Ou gérer même le responsive design fait, donc l'affichage device mobile, les périphériques mobiles tels que les téléphones ou les tablettes. Voilà. وهذا مواد عندك كاين وين تقدر تقدر لو كونتوني تاعك زعما باك اوفيس وين سي نورمال. هذوما عندهم سيستم ويزيويك دونك كيما وريتكم في السكرين شوت من قبل. دونك عندك لي تكست وتموديفي جور كيما في الوورد. دونك دير كرا تزيد لا طاي كذا تموديفي شغل كيما في الوورد. اكزاكت. دونك ومن بعد ان كرون او دسو دونك عندنا لي سي ام اس. قلنا لي سي ام اس راح يكونوا بوكو بلوس ديستيني لي ديفلوبور ولا لي جون اللي عندهم كيلكو نوسيون في الديفلوبمون. علاش؟ باسكو فيه لازم تطلع لا باز دو دوني في ليبرجمون تاعك ولازم تانستالي هادو لي موديل وهادو لي تمبليت. دونك ما راحش يكون كيما نقولوا اكسيسيبل لكاع الناس. لازم انا واش نفهم هنايا دونك معناتها واش هضرنا البرومي نيفو ديستيني لواحد ما يعرفش كاع ديفلوبمون. لو دوزيام نيفو سي واحد اللي يعرف شويه ديفلوبمون. نو دوزيام نيفو سي ويكس دونك الناس اللي علاش مع لوتي انفورماتيك. نحكي على سي ام اس بوكو بليس. سي ام اس فوق كاع نيفو واحد. دونك سي ام اس دونك في لي سي ام اس شفنا ووردبريس جمله و دروبال و في لا سامبليسيتي دوتيليزاسيون مكلاسين هكذا. مكلاسين ووردبريس هو البلو سامبل ومن بعد عندك جمله ومن بعد عندك دروبال. تري بيان. مي هذه كما قلنا توجور لي سي ام اس راح يكونوا ديستيني بوكو بلوس للناس اللي يكونوا شويه الاز مع لو ديفلوبمون ويب. باسكو علاش فيه تعطل على باز دو دوني اي تو. مي ساشي كو سيرتان ايبرجور عندهم انستالاسيون ديريكت تاع هاد لي سي ام اس. دونك كي تروحوا في السي بانل دونك في الانترفاس دادمينستراسيون تاع ليبرجمون تاعكم راح تلقاو ان موان كيفاش تنستاليو ديريكتومون هاد لي سي ام اس سون باسي بار هذيك تاع ان لوجيسيال باش ديروا لي فيشي في هذاك لو سيرفور بور ترانسفيري لي فيشي في هذاك السيرفور وتزيدوا تطلعوا على باز دوني. هذا سي تروك بوكو بلوس تكنيك. فوالا. وكما قلنا بعدا بقاو لي فرامورك. دونك لي فرامورك سون بلوتو ريزيرفي ا دي بروجي كومبلكس ولي بلاتفورم كبار ولي زابليكاسيون ويب. دونك هنا كما يقولوا سي سبيسيفيك لي ديفلوبور ويب واللي عندهم اكسبيريمونتي وشيفروني والموند بروفيسيونال بلو بريسيزيون. انا واش نشوف جينيرالمون هذوما لي فرام ورك جينيرالمون يستخدموهم لي غران بروجي. فوالا لي غران بروجي ولي بلاتفورم ثاني. اكزاكت. فوالا شوفوا لي كاسيون. Pour l'instant, on a un encouragement, mais c'est une question. Amir Prince, avec bonne continuation des frères. Merci. يعطيك الصحة الأخ أمير. يعطيك الصحة. Voilà, pour l'instant, معليش نقدر نطرح لك هنا des questions pour une entreprise.
كيفاش تعرف باللي كيفاش تقدر هي تخير بارمي هاد لي نيفو تاع الديفلوبمون تاع ان سيت ويب، اس تخير ويكس ولا جوجل سايت ولا تخير دروبال ولا ووردبريس ولا تروح كاريمون لي فريم ورك. رانا نهضروا لونتربريز. فوالا لونتربريز ما راحش يساعدها جوجل سايت. علاش؟ جوجل سايت سي تري ليميتي، دونك اون انتربريز جوجل سايت راح يكون تري ليميتي، دونك ما راحش يساعدها جوجل سايت. ويكس يقدر يساعدها باسكو il est plus complet là, plus développé voilà, il est plus complet. دي فوا اخوالد دي فوا نشوفوا دي فوا نشوفوا des annonces là, des formations, comment créer votre site web pendant 3 jours. Voilà. Est-ce que réellement on train de créer un site web pendant 3 jours? Bien sûr, généralement ils diront WordPress. تقدر باسكو علاش راح يوروا لك لي نوسيون هذو اللي هضرنا عليهم، واش معناتها ان تومبليت، كيفاش تنستالي ان تومبليت ولا ان تيم، دونك سي سيلون السي ام اس هذاك. دونك يوري لك كيفاش تنستالي هذوك لي تيم، يوري كيفاش تنستالي لي موديل، يقول لك شنو لي موديل اي تو، ويوري لك كيفاش تطلع، بالك يوري لك كيفاش ترانسفيري لي فيشي، كيفاش تنستالي اون باز دو دوني، كيفاش تيديتي الفيشي على كونفيغوراسيون. دونك راح يوروا لك كيما نقولوا لي انفورماسيون دو باز دو تيل سورت وين تقدر دير انت تنستالي تكري لو سيت ويب تاعك ا بارتي دان سي ام اس. Très bien. وهذوما جينيرالمون لي سي ام اس اسك فيهم دي بلوغين ولا دي موديول سبيسيال تاع ريفيرونسمون، سبيسيال تاع لوبتيميزاسيون، سبيسيال اسك تلقى فيهم دي موديول في هذا لو جور؟ وي بيان سور جوستومون كيما واش شفنا في ستاتيستيك من قبل، ووردبريس عنده بلوس دو نسيت واقع 45000 دونك موديول، جوملا نسيت شحال عنده واقع 7000 موديول، دريبال لا ميم شوز. دونك لي موديول هذوما راهم كاينين باش يفاسيليتيو لا كرياسيون تاع لي سيت ويب هذوما. دونك دي موديول بري ديفيني كيما يقولوا، وين فيهم هاد لي فونكسيوناليتي تاع ريفيرونسمون، تاع ريسبونسيف ديزاين، تاع قاعد كيما نقولوا هاد لاسبي تكنيك، وين هما راح يجيريوهم في بلاصه هذاك لوتيليزاتور اللي بالك ما عنده اوكين ريلاسيون مع لو ديفلوبمون، باسكو واش مليح دوكا مع ليفوليسيون تاع هاد لا تكنولوجي، فوالا لا تكنولوجي هذه تاع لي سي ام اس تو، سيك يقدر واحد ماشي كيما نقولوا ماشي ما عندوش دي نوسيون يعني دو باز فورت ولا فورت، ما عندوش دي نوسيون فورت يعني في الديفلوبمون، يقدر يكري لو سيت ويب تاعو ويبيرسوناليزيه يعني لو بلو نورمالمون دو مون. Très bien, très bien. كل الاخوه المشاهدين اللي يشاهدونا دوك رانا عندنا 12 مشاهد، واش تنصحهم بور ان سيت ويب دو كاليتي ولا ان بون سيت ويب؟ واش تنصحهم زعما واش يديروا ولا واش وين يتوجهوا ولا هذه تاع بون سيت ويب كما نقولوا درنا لها ان سوجي مي باش واش راح نقول لك غروسو مودو ان سيت ويب يعني باش يكون ناجح سيك لازم يكون فيه ترافيك بزاف. دونك لازم تكري كما نقولوا ان كونتوني اوريجينال ولا تبروبوزي كلكو شوز دوريجينال في السيت ويب تاعك. هذه سي العفسه لا بلوز امبورطون، باسكو بكري كانوا يديروا واش يسمى البلاك هات، تسمى سي دي كيفاش يقولوا سي دي مانيبيولاسيون يعني مال فيو هي في الصح بار جوجل، اللي لو كان ديرهم دوكا راح سانكسيوني لو سيت ويب تاعك، و دونك دوكا لازم دير دي براتيك وايت هات، واش يسمى وايت هات، دونك تلعب كما نقولوا فرون جو كلار تكون كلار ماشي كلار جور كيفاش يقولوا جور ما تفيش دي تكنيك باش ما تقرياش باش ما تفروديش ما تيليزيش لي تكنيك دو فرود باش تطلع السيت ويب تاعك في الريفيرونسمون. دونك لازم كما قلنا دير دي تريك اتراكتيف يعني دي فونكسيون دي تبروبوزي دو كونتوني ولا دي سيرفيس اتراكتيف في السيت ويب تاعك، وهذاك راح يجيب الترافيك بزاف. دونك هذاك واش راح يسواني الريفيرونسمون تاع السيت ويب تاعك. فوالا دونك ثاني لا فيتاس دو شارجمون تاع السيت ويب راهي حاجه تري امبورطون. ان سيت ويب يعني كي تكون فيه لا نافيغاسيون فلويد يعني كي تكليكي لي باج يطلعوا رابيدمون ميم اذا عندك اون كونيكسيون يعني فابل شويه فوالا دونك راح يكون تما ليليمون كما يقولوا يساعد في لا نافيغاسيون تاع السيت ويب هذاك.
سينو شنو نقول لك يقدر ثاني ديزاين كيكون عندنا ان بون ديزاين كيكون ثاني مسيكوريزي دونك تكون شي يعني برجر يعني سيكوريزي داير كي هضرنا على لي موديول كيما ووردبريس عنده دي موديول في لا سيكوريتي جمله جو بونس عنده مي مانيش سور و دريبال عنده راني سور من هذه دونك يكريو لك كاريمون انا شفت دي موديول في دريبال وووردبريس شفتهم يديروا لك دي تشيك ليست شغل عندك دي تشيك ليست دونك واش معناتها دونك عندك دي ليست دو تاش ايفيكتوي باش سيكوريزي لو سيت ويب تاعك فوالا دونك يقول لك دير هاد لا مانيبيولاسيون كي ديرها يكوشيها لك يقول لك هذه باش سيكوريزي السيت ويب تاعك دونك لا سيكوريتي سي كيما نقولوا سي ان اليمون امبورطون في لا كرياسيون تاع السيت ويب دونك عندنا خونا خير فينا يقول لك بون كونتينياسيون ماينز كونتيم يقولوا بارك الله فيك صح خير دير فوالا دونك ما على باليش اذا عندهم لي كيسيون عندنا تاع مشاهدين دونك ماذا بهم ملي عنده اون كيسيون طرحنا كيسيون ماذا بينا يديروا لنا جاي يبارطاجيو لنا فيديو هكذا باش توصل لعدد ممكن من المشاهدين فوالا واش مليح كي بارطاجي لي فيديو يقدر اون بيرسون يدخل ويشوف ويبوزي اون كيسيون انتيريسون فوالا وحنا نعرفوا باللي كان بزاف في لا جينيراسيون تاعنا كاين بزاف اللي حابين يكريو سيت ويب لروحهم بارتيكولي كان يحبوا يديروا دي بلوغ عندهم دي زيدي بالك ما يقدروش ما عندهمش ان بيجي بالك بهاد لا سوليسيون يقدروا يبداو لو بروجي تاعهم كيما لي فوتوغراف كيما لي غرافيست كيما يحبوا البورتفوليو كيما ميم لي ديفلوبور دونك لي ديفلوبور يسحق ان بورتفوليو فوالا ميم لي زونتربريز دوكا كيما هضرنا في الديبي تاع اللايف une entreprise ne peut pas se permettre يعني تريح sans créer اسم السيت ويب تاعها باسكو علاش دوكا مع الديجيتاليزاسيون تاع لي سيبور اي تو كيما نقولوا لانفورماسيون لازم تكون ديسپونيبل لازم تكون ديسپونيبل و 24 sur 24 و 7 jours sur 7 و le support numérique c'est le seul qui peut garantir هاد l'accessibilité هذه دونك كيما نقولوا حاجه امبورطون دوكا واش من اللي تتخير كما قلنا فارس من قبل سي او كا بار كا دوكا اذا سيت ان بروجي يعني كولابوراتيف ولا حاجه انا باغ اكزومبل شفا كان عندنا ان بروف في اليونيفرسيتي كان كريا سيت فيا جوجل سايتس ويحط لنا فيه لي كور تيليشارجابل فوالا دونك يقدر يكون مام سيت ويب ماشي حاجه بيزنس برك يعني يقدر يكون داير في لي زيتازوني باغ اكزومبل يكريو دي سيت ويب بور دي ايفينمون سبيسيفيك زعما تاع كارتي ولا كريو دي سيت ويب باغ اكزومبل دو فامي يحط لي فوتو فامي دونك هما زيدي كومان ماشي هما ديكومبلكسي ماشي كيما حنا زعما باش تحط كري سيت ويب اكزاكت باش تحط كري سيت ويب شغل حكايه شغل سي ان بروجي alors que هما عندهم هذه بلا ما نروحوا بعيد نروحوا زعما لي ايتازوني كون تشوف غير هنا اون فرانس لي كافيتيريا لي فاست فود وكمان عندهم لي سيتوار تقدر تكوموندي اون لين وتلحقك حتى للدار وتخلص اون لين حنا كيما يقولوا ديجا هذا البيمون اون لين الاي كوميرس ديجا عندنا رانا حاصلين مع داير كاين بليزيور سيت اي كوميرس هنا في الجزائر كاين بليزيور سيت اي كوميرس هنا في الجزائر ما تلقاش عندهم يعني هذا البيمون اون لين نو باسكو لو بروبليم راه في لا ليجيسلاسيون دونك الدوله كما يقولوا مازال ما بون يا ساتيم كما يقولوا راهي تجيري لي ريسبونسابل في لي اي كوميرس ولا لو مون دو بايمون اون لين اكزاكت دونك مازال ما فتحوش الكرون بوبليك وين دي بارتيكولي ولا سيدي دي زونتربريز او موان اللي عندهم باسكو قالوا هما نورمالمون اللي عندهم بوان دي زاد راح يكونوا فافوريزي على لي زوتر اكستنسيون كيما على بالكم في البوان دي زاد لازم تكون انسكريب سي ان ار سي دونك عندك ريجيستر كوميرس اللي اكزاكت في فوا بلي تكزيستي اكزاكت فوالا الاخ وليد في كوتي سيت ويب اسك كما يقولوا في هادو مالي سي ام اس اللي شفناهم كاع تقدر تعطينا كلكو موديول اللي يوتيليزاو في الاي كوميرس كيما سوا في ووردبريس ولا جمله ولا بون في الاي كوميرس في الاي كوميرس كاين كاريمون ديجا دي سي ام اس سبيسيفيك ليهم كيما كاين ماجنتو كيما كاين بريستا شوب هادو سي دو سي ام اس
سبيسياليزي في الاي كوميرس اللي معروفين في الدومين تاع الديفلوبمون. ومن بعد كاين دي موديول كبار اللي تغريفاو في دي سي ام اس ويرجعوا هذاك لو سي ام اس اللي هضرنا عليه من قبل يرجعوا كاريمون سيت اي كوميرس اون بلاتفورم اي كوميرس. دونك عندنا في الووردبريس عندنا وو كوميرس وفي دريبال عندنا كيك ستارت وكاين ثاني كوميرس. كيك ستارت لي بلو كومبلي مي لي بلو كومبلكس. مي كوميرس معروف وانا اوتيليزيت اون بليس تلقى دوطر موديل كومباتيبل معاه دونك يزيدوا يطلعوا معاه دونك تقدر تكومبليتي مليح لو سيت ويب تاعك. دونك انا جو كونساي الناس اللي تيوتيليزي دريبال دونك اللي يوتيليز دون كوميرس ويزيدوا يغريفيو دوطر موديل. عندنا une question, voilà. Avec bonsoir, je cherche juste une confirmation. Je pense que WordPress et Wix ce sont des outils, pas des langages de programmation. Donc n'importe qui, ils peuvent les utiliser, pas forcément un informaticien, n'est-ce pas? خويا ياسين افيكتيفمون حنايا داير في لا دوزيام سيكسيون هضرنا على لي زوتي اللي كاين بور لا كرياسيون دو سيت وسيتينا ويكس كوم ايتون ان اوتي ويزي ويك دونك وات يو سي از وات يو جيت. دونك واش معناتها فيه ان ايديتور فيزوال وين الكونتوني تاعك تفورماتيه فيا ان ايديتور كاريمون كيما راك في الوورد ولا كيما في الوورد تفورماتي الدوكيمون تاعك سي لا ميم شوز. Donc Wix, voilà, c'est une plateforme, c'est un site web, donc carrément. WordPress, c'est un système que je vois. C'est un système, c'est un programme qui est installé à l'intérieur, où tu vas configurer, où tu vas avoir la main plus que Wix. Parce que Wix, qui m'a connu, c'est un site web carrément, fait des outils où tu peux utiliser. Mais tu n'as la main pour installer des modules ou des fonctionnalités ou des fonctionnalités spéciales. Parce que WordPress, par exemple, في الكات تاع ووردبريس ممكن تحب دي فونكسيوناليتي بزاف سبيسيفيك غير ليك تقدر تكري ان موديل تري بيان معناتها عنده الكود ديفلوبمون تاعو اكزاكتومون باسكو عندك الكود سورس تاعو دونك سي ان سي ام اس وهادو لي سي ام اس اللي هضرنا عليهم كاع سي دي بروجي اوبن سورس تسمى وين الكود تاعهم اللي اوفر او غران بوبليك. ودونك نورمالمون ووردبريس هي اللي عندها لا كوميونيتي لا بلو غراند كاع فوالا ووردبريس هي عندها ايطون لو سي ام اس لو بلوز يوتيليزي تسمى دون لو موند. Donc, confirmer le croyant Yassine, effectivement, WordPress ou Wix, c'est des outils, mais des langages de programmation. Donc, on a fait ça. Donc, avec Khona Abdallah, qu'en est-il de Node.js en Algérie et quel framework front-end est le plus utilisé en Algérie? Merci et bonne continuation. Khona Abdallah, Node.js, c'est un langage de programmation, mais ce n'est pas un framework front-end. Voilà, donc بالك على بالك ما على باليش دونك باسكو علاش انت هضرت على نود جي اس ومن بعد هضرت على لي فريم ورك فرونت اند دونك حبيت نمد هاد لا بريسيزيون ميم اذا انت على بالك تعرفها بالك دوطر جو ما يعرفوهاش. دونك نود جي اس سي ان لونغاج دو بروغراماسيون فيه لي سوكيت فيه لا جيستيون دي سوكيت تسمى الي اوتيل في الديفلوبمون ويب وننصحوا دي سوكيت ما كان لا نيكسبليكي باسكو انا ندخل بزاف في التكنيك مي ليسونسيال غروسو مودو نود جي اس سي ان لونغاج دو بروغراماسيون كيما البي اش بي كيما هذوك لي سيستم اللي كنا نهضروا عليهم كامل ويكس ووردبريس وتقدر تخدم بها سيت ويب عادي نورمال نود جي اس ما كيما نقولوا اليوتيليتي تاعو ماشي فوالا البيت تاعو سي با سا سي تكري دي زابليكاسيون في الويب. فوالا نروحوا لا دوزيام بارتي تاع كالي لو فريم ورك فرونت اند لو بلوز يوتيليزي اون الجيري. ما نقدرش نقول لك هذه باسكو جي با دي ستاتستيك مي نقدر نعطيك اون ليست تاع لي فريم ورك فرونت اند خويا ياسين. دونك عندنا في جي اس دونك عندنا رياكت جي اس دونك عندنا انجولار كان انجولار جي اس ولا انجولار كاين واش كاين بزاف. دونك هذوما ايطون لي بلوز يوتيليزي هذوما لي تروا فريم فرونت اند لي بلوز يوتيليزي. هذا بور ريبوندر تا كيسيون. عندنا الاخ زكي بي ام سي ار عليك سلام. quel est le meilleur framework selon vous pour un site de type e-commerce? خويا اسمه زكي. خويا زكي لازم تعرف حاجه باللي هاد لي فريمورك كل واحد ولا فيلوزوفي تاعو. دونك دير في بالك باللي بور باش تخدم في السيت اي كوميرس ابارتي دان فريمورك نامبورت كل واحد فيهم كو سو سوا كاع اللي شفناهم هذوك من قبل كو سو سوا سيمفوني ولا لارافيل ولا كودينايتر ولا كيك بي اش بي ولا ولا زاند ولا اللي حبيت
فالكون هادو كاع لي فرام ورك تقدر تخدم بهم سيت اي كوميرس. علاش؟ بصح تفاهمنا باللي لو فرام ورك سي ان كادر دو طرافاي دونك سي اون اركيتكتور هكذا دو باز اللي انت راح تسويفيها. على بالي انا ندخل شويه في التكنيك مي هاد لا ريبونس اللي ديستيني لخونا زكي اللي نورمالمون على بالو واش راني نهضر. دونك سمحوا لنا الكرون بوبليك اذا ماشي فاهموا واش راني نهضر. دونك رابيدمون خويا زكي كما يقولوا دونك سي اون اركيتكتور اللي راح تيتيليزيها افيك دي بوت كود عندهم دي اسمو انت لا فيلوزوفي اللي تساعدك في لي فرام ورك هذوما تيتيليزيها باش تخدم واش تحب. ومن بعد اي كوميرس ولا ابليكاسيون ولا هذيك شوف انت واش راك حاب تخدم. دونك انت شوف لا فيلوزوفي اللي تساعدك. انا باغ اكزومبل داك حاب نديك ان اكزومبل انا نوتيليزي كيك بي اش بي وكيك بي اش بي يساعدني بزاف فوالا غروسو مودو. بون انا الاخ سفيان علي قال لك سلام بون كوراج لي فرار يعطيك الصحه اخ سفيان. بوكو دور نجام ميرسي. الاخ ابراهيم طاقه دي جون يعطيه الصحه بارك الله فيه. سليمان زبير سلام. عليكم السلام. سلام اخ سليمان. فوالا الاخ وليد نطرح لك برك اون كيسيون على زكي قال لك بول سيت تيب اي كوميرس جو بونس كو كي خير فرام ورك بالك هو حاب يدير افسا سور ميزور ما حبش يروح للي سي ام اس كيما وورد بريس اللي قلنا فيه هو كوميرس وفيه سي نورمال دونك حنا كيما اكسبليكينا في لا بريمير بارتي قلنا باللي بلوتو لا دوزيام سيكسيون قلنا باللي في لي فرام ورك سون ديستيني لي بروجي كبار ولي بروجي كيما نقولوا بيرسوناليزي اللي عندهم دي فونكسيوناليتي بيان سبيسيفيك وعندهم اون اركيتكتور و اون لوجيك بيان سبيسيفيك. دونك تما اللي تروح تيتيليزي لي فرام ورك وكيما قلنا هذا لو تيب دوتي اللي ديستيني بوكو بلوس لي ديفلوبر. دونك واحد اللي ما عندوش دي نوسيون في الديفلوبمون ما راحش يقدر يستعمل هاد لي زوتي هذوما باسكو ils sont complexes. دونك كيما قلنا خويا زكي دونك سا ديبون تاعيا واش من لاركيتكتور ولا لوجيك اللي تساعدك بزاف. كيما باغ اكزومبل لارافيل عنده اون لوجيك تاع دي فراغمون كود تسمى دي فراغمون كود اللي تقدر تانتيغريهم بارتو. هذه لا فيلوزوفي تاعو كيك بي اش بي ستريكت بزاف في الام بي سي اللي مسيباري كلش. وبعد كي تحب تاجوتي دي شوز لي كونترولر دونك تاجوتي دي كومبوننتس كي تحب تاجوتي دي كيما نقولوا دي فونكسيوناليتي ديغري فيهم لي موديل تاجوتي دي كيفاش يسموا دي بيهافيور و اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك كيما نقولوا كل واحد سيمفوني عنده اون اوتر فيلوزوفي وين تكري جور دي موديل شغل قريب رايح للسي ام اس. دونك تكري دي موديل هما سي دي فونكسيوناليتي و يتشارجاو باش تيكزيكوتي هذوك لي طاش هذوك. بون عندنا اون كيسيون سفيان عليدي قال لك سلام انا ديجا ويب ديزاينر الله يبارك اي يو اكس اي يو اي معناتها يوزر اكسبيرينس يوزر انترفيس. دونك نزيد في الديزاين ولا ندخل نزيد في لو كود اي ديفلوبمون نولي ديزاين اي ديفلوبمون. فوالا خويا سفيان واش نقول لك اذا عندك اون بون توش جرافيك صدقني في الديزاين اذا عندك اون بون توش جرافيك تسمى في الويب ديزاين اكزاكت باسكو كاين بزاف اللي يفرقوا بين الويب ديزاين ديفلوبمون. فوالا انت ديجا راك درت لا نيونس هنا صافي بليزير. دونك على بالك بلي ديفلوبر حاجه والديزاينر حاجه. الويب ديزاين حاجه اخرى. فوالا دونك اذا عندك اون بيل توش في الويب ديزاين انا ننصحك تريح في الويب ديزاين وتاميليوري روحك فيه. علاش جو نكوني با انا بوكو ويب ديزاينر هنا اون الجيري يعني صدقني هذه حاجه مفقوده. وداير انا جيو لوكازيون شفت البيانس تاعك ونفيليسيتيك على الطرافاي تاعك اللي كوريكت وحاجه لاباس بها يعني ما شاء الله. دونك انا لو كونساي تاعي اوليو تروح الديفلوبمون تريح في الديزاين تي تاميليوري روحك. وكيما شفتك ديجا درتها انت وكاع يديروها لي ديزاينر تميغري ثاني الموبيل يو اي. دونك تخدم دي انترفاس لي زابليكاسيون موبيل. دونك كاع لي ويب ديزاينر يديروا كاع هذه يخدموا دونك الديزاين بور دي زابليكاسيون موبيل و لي سيت ويب ثاني. دونك ديجا دي سيت ويب فري ريسبونسيف ديزاين دونك راح سي فاميلي فري ريسبونسيف ديزاين. دونك لافيشاج يكون ادابتي للسوبر موبيل راح يتادابت لافيشاج تاع السيت ويب للموبيل. دونك عندهم هاد لا ترانزيسيون هذه دونك سي بور سا يقدروا يخدموا لي زابليكاسيون موبيل. دونك انا واش نقول لك ما على باليش اذا نفعك هذه النصيحه تاعي مي صدقني غير لي ويب ديزاينر قلال. دونك انت لو كان تبين لا توش تاعك وكذا تي فا سورتير دو لو وراح تكون عندك لا دوموند ان شاء الله. فوالا ميم هو كيما زدت وضحت لهم نتايا كي راح في الويب ديزاين فو ميو يكمل لو ديزاين تاع لي زابليكاسيون موبيل
خير ما يعاود يحيح الكود مضارب جديد وكذا. دونك يفو ميو دي بيرفورمي خير في داير فارس وكنت تسمح لي انا جي يو لوكازيون نقصر مع بزاف ناس وين يحبوا يسو ديسبيرس في البروسيسوس تاع لابرونتيساج تاعهم. واش راني حاب نقصد؟ دونك كاين باغ اكزومبل نقولوا ان جون انايا راني حاب نتعلم باغ اكزومبل انايا نبدا ديفلوبور بعد نحوس نروح للديزاين بعد نحوس ندير لي فيديو بعد واش تلقى هذاك لو جون تعلم كل شويه بصح ما يعرف حتى حاجه ابروفوندي فوالا ما عندوش دي كونيسونس ابروفوندي في نابورت كال دومين. دونك انا واش ننصح خوتنا سي كو يسبيسياليزيو دون ان دومين بريسي باسكو علاش دوكا رانا دون اون اير. شوفوا بكري باغ اكزومبل لي زونتربريز هنا في الجزائر كانوا اون انتربريز وحده كبيره تخدم كلش. دوكا مور التسعينات وطلع هذوك لي غرون دونتربريز كاع قسموهم بيان سور كاع قسموهم ولاو دي زونتربريز سبيسياليزي. دوكا كاع الناس في الموند اونتي راهي تمشي بالعقليه هذه. دوكا كاين بزاف الخدمه وكاين بزاف لي سيكتور دونك فوميو الناس سبيسياليزي وكي تجمعهم هذو كامل يخرجوا حاجه مليحه. دونك الواحد في البروسيس تاعو دابرونتيساج ما لازمش يديسبيرسي روحو يكونسونطري روحو في حاجه ويبرفورمي روحو فيها باش يكون كيما نقولوا متميز فيها. وانا هنا واش نتج من القول ديالك انا نفهم باللي واحد اللي ابروفوندي في حاجه يقدر يخدم حاجه كبيره صح. انت تعرف شويه منا كي يجي كان بروجي في نيمبورت كان هاد لي دومين راك فيهم تقول ابي بري ما تقدر تخدم بعفسه بيان سبيسيفيك تقعد تخدم دي بروجي غير صغار صح كي تكون عفسه ابروفوندي تقدر تزيد تخدم دي بروجي كبار. فوالا خونا حكيم قال لك سلام quels sont les inconvénients pour la création d'un site e-commerce à l'aide de Shopify. باش نكون معك سانسير خويا حكيم شوبيفاي انا ما خدمتش بها دونك ما نقدرش نريبونديك على لي كيسيون ما نقدرش نهضر لك على حاجه اللي ما خدمتش بها. فوالا عندنا الاخت ليتيسيا كوروغلي قالت لك بون كونتينياسيون قول هذيك صحه بارك الله فيك. ميرسي بوكو صحه. كاين سليمان زبير قال لك هل الاستثمار في مجال الرقمي في الجزائر له عوائد ماليه مهمه؟ واش راح نقول لك خويا سليمان هذه صعيبه شويه. واش راح نقول لك باسكو علاش مازال ما ديموكراتيزاتش مليح هاد كيما نقولوا هاد لا فاصون تفير تاع البايمون اون لين وكيما هضرنا من قبل الاورغانيزم تما سبيسياليزي في البايمون اون لين هذا مازال ما سرح الامور مليح. مي بصح واش نقول لك كاين دي زيكزامبل وين نجحوا كيما جوميا ولا راهي لاباس بها عندها بون ريبيوتاسيون. باطوليس ثاني عندهم بون ريبيوتاسيون. دونك الكوميرس اون لين جو بونس انا في الجزائر عنده ان افونير ولا باس به دوكا لو كيما نقولوا مربط الفرس وين راهو سي كو لازم تبروبوزي كيلكو شوز دو ديستينغي وتديماركي روحك على البقيه باش تعطي الناس. وهذه هضرناها في لا بريمير بارتي قلنا لازم نتايا تي اوفر في السيت ويب تاعك حاجه اللي ما يلقاوهاش اير ولا ميم اذا يلقاوها اير عندك يلقاوها دون فاصون ديفيرون. دونك هذه هي دوكا التحدي في الوقت اللي رانا فيه هو التميز كيفاش انت ديستينغي روحك من لا كونكورونس. وواحد كي يلحق لهذه انا جو بونس كو راح تولي عنده عوائد كبيره ان شاء الله وربي يوفق الجميع. كيما عندنا سيت اسمه طلبه ستور هذا واش داير نحيوه الاخ مامو اخ طاهر. طلبه ستور هذا واش داير دي زارتيكل سبيسيال لي ستوديون تحط كيما يقولوا شهاده مدرسيه ديالك في السيت ويب قدامنا راح تلقاهم دي بري هابطين على برا. هذاك يخدم مع اصحاب الكرو اوتوماتيكمون من بعد هو يبيعوا له باسكو عندهم ان كونفيونس فيه اللي يبيع غير لي زيتيديون دونك يعطوا له بري اللي ما يلقاوهاش برا. دونك دار ان كونتوني وين ما تلقاه اير دونك جاب ان فورميل شابه للسيت ديالو. فوالا دونك كيما نقولوا لو ديفي هو كامل سيك تلقى لا فورمول اللي راح تعطيني بها الفلو فير السيت ويب تاعك وين فوا يكون عندك ان فلو امبورطون راك راح تجينيري دي بينيفيس سوا كيما هضرنا عليها ديجا سوا انت تبيع دي برودوي تدي لا مارج دونك راك تدي هاو لي ريفوني تاعك من يجوا سوا من لا بوبليسيتي ولا دونك هنا تقدر تريكوبيري تقدر تدي دي ريفوني اترافير السيت ويب تاعك. فوالا ان الاخ ياسين سيلونسيو ولا باش اسمها روحو هذه لما ساندي كالكو شوز سي اون ايدي فولي ا سيلرشيب. الاخ سيلرشيب بون نعرفها طري بيان سيلرشيب دار ثاني ايفينمون اللي اسمه لما برو. كاين نوتر ايفينمون اسمه قاعده ديجيتال وكاين نوتر ايفينمون اسمه لما ديجيتال. دونك هاد لي كاين لما ديجيتال ثاني كاين عفوا كاين
قاعدة ديجيتال قاعده ولا ما برو. ديجيتال؟ لا كاينه قاعده برو. دونك هما داو لما برو، كاين قاعده ديجيتال، وحنا درنا لما ديجيتال. دونك كيما نقولوا لو برانسيب ني با لو ميم. اكزاكتومون. وهذه سي با اون مارك ديبوزي. ويا خونا واسمو يا خونا ياسين، راك تشوف باللي حنا لو كونتوني اللي انا بروبوزي ماشي ميم با مونيتيزي، تما كيما نقولوا حاجه اوبن سورس. دونك ميم اذا دينا ان نو جهه واحده اخرى معليش انا باش نسيبوزيو سي ديناها واحده اخرى سي بور اون بون كوز. ومالغري حنايا كي درنا لما ديجيتال بدينا حتى جهه واحده اخرى وما اكزيستيش لما هكا. لما ديجيتال ما اكزيستيش جوستومون، هما واش كتبوا باش اكزيستي. عندك قاعده ديجيتال لما برو، وكاينه قاعده برو. قاعده لما ديجيتال ديناها حنا، هذا ما كان حاجه اخرى سيتو، هذا ما كان. واش رايكم في الفريلانس اون الجيري؟ خويا سفيان درنا اون فيديو البارح برك كومبليت على الفريلانس. دونك انا جانفيت كاع لي فيورز تاعنا يروحوا يضربوا لاشين يوتيوب تاعنا ويابونيو فيها، باسكو راح نهبطوا كاع لي لايف تاعنا فيها. ديجا راهم بريزون لي 4 ديرنيير ايديسيون كاع راهم تما. دونك ابونيو تما، عاودوا شوفوا كاع لي فيديو اللي كاين تما تستفادوا ان شاء الله. وسي عندكم دي ريمارك ولا عندكم دي بروبوزيسيون تاع دي سوجي راكم حابين تشوفوهم، قولوا لنا. ماذا كومونتيونا دوكا، يقدروا يبعثوا لنا في البريفي. فوالا اكزاكت، بعثوا لنا في البريفي، كومونيكيو معنا. هذا كيما قلنا هذا بروجي تاعكم ويديدي ليكم. دونك نتوما اللي تورينتيوها كيما تحبوا نتوما. الاخ ياسين ثاني درنا كومونتير. فو دابور ديموكراتيزي لا ديجيتاليزاسيون en Algérie. Il y a un avenir. فوالا نعاودوا نقولوا نعتذروا على الخلل التقني هذا اخوان المشاهدين. بون عندك ياسين عطانا لافي ديالو، قال لك فو دابور ديموكراتيزي لا ديجيتاليزاسيون اون الجيري. يا ان افينير ان شاء الله اي بون كونتينياسيون. نشكروك الاخ ياسين سيلونسيو. بارك الله فيك. وهذه لا ديمارش تاعنا هي لا ديموكراتيزاسيون لا فولغاريزاسيون تاع الديجيتال en Algérie. Très bien, voilà. C'est une bonne l'Andoui Abdallah, c'est une bonne initiative. L'Algérie manque cruellement de meet-up et bootcamp. هذيك صح اخ عبد الله. يعني وثاني كما كيديروا لنا جام وتبارطاجيو لنا ثاني لا فيديو هذه راح تزيد توسع ان شاء الله وتقيس عباد اللي بالك يحتاجوا لهذا الكونتوني. Je vous taquine mon frère, je suis dans le domaine et je vous encourage fort. Inch'Allah, beaucoup de réussite, surtout pour le gagnant de la tombola Talma. Merci, Akh Yassine. نعم كنت parmi les gagnants في الطombola تاعكم اللي درتوها في سيدي فرج. ونحيوا كما يقولوا سي الارشيف على هذيك الانيشياتيف اللي جمعت لي زونتربرونور وكما يقولوا دارت اون توش تاعها في لا ديجيتاليزاسيون تاع هنا اون الجيري. فوالا اسكو كاين دوطر كيستيون ولا؟ فوالا عجبني الاخ ياسين كيشفى على الراجو بالك هو كيشفى. فوالا اكزاكت. دونك بعدا جوسكو عندكم دي كيستيون ولا سينون فا كلوشيري خويا فارس؟ فوالا بون قال لك تينا si vous pouvez donner un autre live sur l'intelligence artificielle et bonne continuation. حنا واش نقول لك سي با نوتر دومين في الانتيليجنس ارتيفيسيال مي بالك بلي كونتاكت تاعنا نجيبوا واحد يقدر يهضر لنا على هاد الانتيليجنس ارتيفيسيال وان شاء الله نقدروا نلبيو كما يقولوا الطلب تاعكم. انا جوستومون دوكا نونسي ان ابل دوكا اللي راه حاب يحضر عندنا هنا طونك سبيكر وعنده ان سوجي اللي حاب يتريتيه مرحبا به. كما قلنا هذا البروجي تاعكم هو سي كيلكو شوز دو كولابوراتيف اللي راح نتعاونوا احنا كامل باش نساهموا فيه. دونك اي واحد عنده ان سوجي حاب يتريتيه يبعث لنا في لاباج ومرحبا به. يعني ماشي قال لازم نريحوا احنا في احنا على الرحب والساعه. فوالا وداير هذه باش نونسيو لابيل ادي سبيكر كانت بريفيو ثاني. فوالا كانت بريفيو مي شنو كنا نستناو جوستومون الباج تطلع شويه باسكو كيما راكم تشوفوا سي ان نوفو كونسيبت
دونك لازم ديجا نتوما تسوتنيونا باش تطلع على باج، وقد ما يطلع النومبر دو فولورز راح يزيد الناس يقبلوا باش يجوا ويدخلوا في لا ديمارش تاعنا، وان شاء الله نديروا حاجه شابه. Voilà. Kain Akh Shaman Ahmed, Alek, bonsoir. Je gère une entreprise touristique. J'ai remarqué qu'il n'y a pas de site internet spécialisé dans la promotion du tourisme, du tourisme algérien à l'étranger. Je souhaite m'investir dans ce domaine. Votre avis, s'il vous plaît. جو بونس حاجه مليحه. خونا عماد حاجه مليحه بصح واش راح نقول لك، نعاود نهضروا واش هضرنا ديجا. انت كيكون عندك ان بروجي تاع سيت ويب وراك حاب تخدمو، الحاجه اللي لازم تخدم عليها بزاف سي لازم تكون عندك اون ايدي اوريجينال اللي راح تخدمها، وهذيك الايدي اوريجينال سي جينيرالمون لازم سي ان سيرفيس كي ريبون ان بوزوان، وهذاك البوزوان لازم يكون فور هكاك باش تاسيوري الغاشي بزاف اللي حيتبعك في البروجي تاعك. فوالا باسكو علاش لو كان ما تبروبوزيش حاجه دانتيريسونت ودوريجينال ما كاش اللي يجي عندك والبروجي تاعك فا طومبي الو، سا سخي دوماج داك راح تنفيستي فيه ومن بعد تخسر. دونك انا واش نقدر نكونسيي، غاردي ليدي تاعي ليدي تاعك هذه، بصح ما تحسبش باللي خلاص هاي عندك ليدي سي بون، شوف كيفاش انت تسقمها ترونفورسيها، زيد دي فونكسيوناليتي خشان وكما نقولوا انتيريسونت، وهكذاك ان شاء الله راك تاتيري ان بون ترافيك، الابوري ان بون بيزنس بلان باش تاسيوري ان ريفوني منه من بعد. باسكو جو بونس بالك انت هذه لا ديمارش تاعك ماذا بك راح يكون عندك ان بروجي ديجيتال اللي يقدر تدخل منه، راح يكون لك اون سورس دو ريفوني. شوف تسمى بيزنس بلان شباب وتوكل على ربي ان شاء الله فيها خير، باسكو راك تشوف بزاف لي سكسيس ستوري دوكا في الديجيتال راهم كاينين. شوف كما قال لك فارس باطوليس، شوف في لي زابليكاسيون موبيل ياسير، شوف واد كنيس، شوف بزاف دوكا ولا كاين فوالا لي مونتاليتيز اون ايفولوي في بلادنا وما راهيش كيما بكري. دونك تقدر من ان بروجي ديجيتال دير اون سكسيس ستوري ثم تنجح في البروجي تاعك. مي وشنو ننصحك بالبزاف سيك تفيس لي مليح ليدي تاعك. وهذا الكلام اللي نهضر داير جانا ان كليون خطره ولا تشوف فارس كان حاب يدينا سيت دانوس في كونكورونسي واد كنيس، وسي الكونساي اللي مديناه له انا لازم لك عفسه دوريجين ولا عفسه اوريجينال، ولازم لك عفسه شغل ما يلقاوهاش اير، ما يلقاوهاش عند واد كنيس ولا عند نوتر سيت دانونس اللي بها تقدر تاتيري لو فلو تاعك تاع لي فيزيتور. وحاجه مليحه هو صبر دوكا جوكا بريزون مازال ما نصاش بروجي تاعو، راه يخدم مليح ليدي تاعو يفيس ليها مليح يرونفورسيها مليح باش كي يدخل المارشي ان شاء الله يابورتي حاجه زياده. وسولون ليكسبيريونس تاعنا كيما شغل واش كيما نعطوك نصيحه في لو بروجي تاعك، ما كي تكون عندك اون ايدي مليحه راك حاب تحطها سور تيران وراك حاب ديجيتاليزيها، مع الوقت ما بالك مع الديبيو تبان لك نجحت سي بون وكذا، ما لازمش تروح غوش دروات، لازم توجور تقعد فوكاليزي في ليدي ديالك. باسكو علاش تلقى بالك تلقى فايس دي برونش صغار هكذا في ليدي ديالك سي بون بالك بلوز اوتي على واش ليدي جلوبال، مي ليدي جلوبال جامي تهملها باسكو هذيك اللي راح تجيب لك لو فلو وهذيك اللي راح يولفها الانترنت تاعك ولا الفيزيتور ديالك. خونا ياسين قال لك je me demande est-ce que les boîtes de développement travaillent avec des outils pas des langages de programmation. خويا ياسين وي كاع لي زاجونس دو ديفلوبمون ولا لي بوات دو كومونيكاسيون يخدموا افيك لي زوتي اللي هضرنا عليهم. دونك كي يكون سيت كيما نقولوا واش تسمع بالك تسمعوا هذه سيت فيترين، دونك لي سيت ابيتوال هذوك اللي عندهم دي فونكسيوناليتي باينين genre تبريزونتي دي برودوي ولا تبريزونتي جوست دي سيرفيس ولا دي تروك اي كوميرس. دونك راح تيتيليزي كاريمون دي زوتي ولا كي تلحق دون دي بروجي فوالا سور ميزور كبار وبيرسوناليزي ودي بلاتفورم دي فوا راح تكون اوبليجي باش تيتيليزي دي فريم كاريمون وين راح تكتب طون بروبر كود وتكون عندك تا بروبر ستركتور. فوالا كاين الاخ زكي بمسال il était préférable d'avoir un site web en algérie.dz ou .com. merci. عجبتني يا خويا زكي بوزي كاستيون بزاف شابه. دي في بالك بلي بوان دي زاد راح تكون افونتاجي في الريفيرونسمون هنا اون الجيري. علاش؟ باسكو دي في بالك بلي كي تروح تنسكري سيت ويب تاعك في جوجل ويب ماستر راح تخيل لا ريجيون تاع السيت ويب تاعك كي يكون .com ولا لا ريجيون هذيك ما تكونش ديفيني. دونك انت شغل ما راكش ملوكاليزي بصح كي تدي بوان دي زاد راح تكون سيبلي ديريكت لاجيري ما تقدرش تبدلها. علاش؟
خلاص t'es considéré comme étant un site algérien. Donc les résultats de recherche ياك راكو نورمالمون ريماركيتو شوفوا ديروا اون ريشيرش في جوجل اهبطوا لتحت كامل تلقاو جوجل يلوكاليزيكم وين راكم. دونك واش معناتها جوجل برون ان كونسيديراسيون لا لوكاليزاسيون تاعكم. دونك لي ريزولتا اللي راح يمد لكم سي بارابور لا لوكاليزاسيون تاعكم. طابيو ثاني نيمبورت كال ريجيون في لا بار دو ريشيرش وديروا اونطري راح يخرج لكم دي ليو. دو باغ اكزومبل طابي اجونس دو كومونيكاسيون الجي يخرجوا لك ما تخرجلكش ريزولتا نورمال يخرج لك لا ماب شتا يخرج لك لا ماب ودي بوينتور يخرج لك دي زادريس من تحت. دونك واش تفهم بلي جوجل اي برون اون كونسيديراسيون لا لوكاليزاسيون يافونتاجي سي نورمال يافونتاجي لا لوكاليزاسيون اي دونك le point des aides راح يكون plus avantagé في الريفيرونسمون. دونك لو سيت ويب تاعك في لي ريزولتا تاع لي موتور دو ريشيرش راح يكون plus avantagé على البوان كوم. دونك دي زاد plus avantagé على البوان كوم. ونذكروا المشاهدين دوكا قال لك ميم في ميم هنا في الجزائر بولي سيت اي كوميرس راح يكونوا كي يكونوا بوان دي زاد راح يكونوا افونتاجي كونسيرنون الاي بايمنت راح يكونوا مافونتاجين على لي سيت بوان كوم. ايفيكتيفمون هذا بوان ثاني تريز امبورطون اللي حاب يلونسي روحو في الاي كوميرس. دونك اللي عنده ان بوان دي زاد راح يقدر ينستالي لو بايمون اون لين في السيت ويب تاعو دونك اي كوميرس. واللي ما عندوش بوان دي زاد دونك ما راحش يقدر ولا راح يلقى صعوبات باش ينستالي عنده. بون قال لك الاخ خير وقال لك بون كوراج والاخ لويزا سبيسيال قال لك برافو لي غانيون لو غانيون اي فامو فوالا يعطيكم الصحه بارك الله فيكم ميرسي على هاد التشجيعات. ابارامون ما كاينش دوطر كاستيون واش راني نشوفو هنايا. فوالا سي بون نورمالمون حنا كلوتوريو. دونك ما تنساوش برك ديروا لنا جيم بارطاجيو لنا هاد لا فيديو surtout مع لو تيم تاع اليوم كومون كريي فوتر سيت ويب. لا بلوبار مع كيما يقولوا مع لا ديجيتاليزاسيون ديال غاشي كاع يحبوا يكريو ان سيت ويب كو سوا لا بارتيكولي ولا لونتربريز. معنا ديروا لنا جيم بارطاجيو لنا لا فيديو باش اللي ما حضرش معنا اللايف يقدر من بعد يشوف لا فيديو يتعلم من لي سي ام اس اللي حضرناهم من لي سيت اللي يخدموا لي سيت ويب. صح لي فارس وذكر باللي راح نديروا لكم ان شاء الله ان ورك شوب. راح ندير لكم ان شاء الله ان ورك شوب غراتوي وين راح نديروا اون براتيك اونصومبل نديروا اون براتيك هذا واش هضرنا اليوم تيوريكمون. دونك نشوفوا كيفاش تقدروا تكريو فوتر سيت ويب وان شاء الله نسيو نديروا ونوتيليزيو كاع لي زوتي اللي هضرنا عليهم. تري بيان ما في لي سي ام اس امبوسيبل كاع ولي فرام ورك مي نسيو جوجل سايتس نسيو ويكس ومن بعد بالك نفاسي اسيي ووردبريس باسكو هو لو بلو سامبل. فوالا ودونك تشوفوا كيفاش تكريو فوتر بروكسي او فوتر بروكسي ويب. وان شاء الله نذكروا باللي هاد ونذكروا المشاهدين ثاني باللي هاد الورك شوب راح يكون في بلاصه اللي احترفت بزاف بليزيور بيرسون بيان سور وراح تكون انسكريبسيون سور ان سيت ويب. واش نقول لك كونوا معنا في الموعد. ونذكروا المشاهدين الكرام اللي عنده بروبوزيسيون سو ان سوجي ديجيتال يقدر يبعثوه لنا دوكا في كومونتير ولا سور كيما يقولوا ميساجيري بريفي. نقدروا رابيدمون نجاوب 3 كيستيون مانيش حاب نصوتيهم. دونك est-il vrai que les serveurs des hébergeurs pour les points des aides dans des pays hors Algérie؟ وي كاينه منها خويا زكي وهذه انا ننصحك بها خير باسكو لي سيرفر انا اللي كاين لي بيرفورمانس تاعهم ناقصين. دونك الناس سون اوبليجي يبرجيو اور الجيري ويشرو غير نون دومين ويبوينتيو نون دومين في السيرفر هذاك. وبزاف الناس يخافوا في لا سيكوريتي. هي نورمالمون ما كان شغل ما كانلاش تخاف من لا سيكوريتي ولا باسكو لي زيبرجور هذا مون فون با ساموزي باش يديفيلغيو دي دوني ولا باسكو راح تولي بالسلبيه عليهم. Voilà. Tani Khona Emad, rapidement, merci pour votre réponse rapide. L'idée, c'est de se spécialiser et proposer une présentation originale. La question maintenant, c'est comment cibler une audience européenne, par exemple, et comment commercialiser ceci. باش تسيبلي une audience européenne, donc le prix تاعك يكون affiché en euros, تديه en point comme خير, ما تديش في point des aides, وراح تبروبوزي كما لازم واش يكون في السيت ويب تاعك اورينتي ليهم. دونك اذا كنت تبيع دي تريك اي كوميرس دونك لازم مع فايس لي زوروبيان يحوسوا عليهم دي زوبجي تكنولوجيك ولا ما على باليش نتا شوف شنو. دونك باش تقدر نتا
تسيبلي اون نيش تما تاع دو فيزيتور، لازم تعرف الفيزيتور هذاك واش راه يحوس وتبروبوزي في السيت ويب تاعك. ميم لو ديزاين سا كونت يعني بيان سور هما ils sont plus exigeants علينا والنيفو تاعهم طالع النيفو تاعنا. فوالا وبعد ايتيل بريفيرابل داشتي لي زيباجمون بوان دي زد. خونا زكي كيما قلت لك اذا راك حاب تفتح ان سيت بور ان سيرفيس لوكال هنا في الجيري ولا لو بوان دي زد فا تافونتاجي خير. ومن بعد قال لك ميرسي بوكو لي زون يا خويا فيك بارك الله فيك ورانا في خدمتكم. كما قلنا لكم انا نعاود رابيدمون نفكركم باللي كاينه ورك شوب غراتوي باش نابليكيو هاد لي برينسيپ هادوما. دوزيامون اللي راه حاب يبروبوزي ان سوجي يتفضل ويحط لنا ان كومونتير لو سوجي اللي حنتريتيوه. اللي حاب يبروبوزي روحو ان طونك سبيكر يعطينا سوجي اللي حاب يهضر عليه ولي سيكسيون راح يكونوا في السوجي هذاك ويترشح ويبروبوزي روحو. وما تنساوش ثاني تابوني في لاشين يوتيوب تاعنا باش تسويو كاع لي لايف تاعنا. بيان سور وهذا اللايف راح يكون ثاني نابلوديوه في لاشين يوتيوب. دونك ميرسي بوكو بارك الله فيكم. نقول لهم يعطيكم الصحه. نوعدوكم ان شاء الله بور ان بروشان لايف وراح يكون سير ان تيم تري امبورطون. نخليها لكم ان شاء الله سيربريز راح تلقاوها في لاباج ديرون لا سيمين بروشان ان شاء الله. واش نقول لكم دمتم سالمين يعطيكم الصحه على المشاهده. ما تنساوش ديرونا جيم بارطاجيونا لا فيديو. والسلام عليكم. السلام عليكم.